يتفاخرون. شنو الجديد بالموضوع؟ مخترع الجب والسهم؟ كل كراج هيجي. ما علينا من هاي التبوخ مالتك والفيكات، المهم رب عملك عجيبة شغلك. لا. اوه، انذهل يابا، انذهل بإدارتي الحكيمة، إدارة مو طبيعية ورصينة. هاي شنو إدارة الحكيمة؟ أخوب ما بيها محاصصة وفساد إداري؟ بابا انت جامع هاي بالأخبار وجاي تبيحن علي. المهم قل لي، انطاك يومية؟ ايه يابا ايه، ورق لي 15,000. تمام، هذا الحكي العدل. تدخر 10,000 بالمصرف والأمين يم أبوك، وال5000 خليهن جوا إيدك حتى أضمن لك مستقبلك وليدي. يابا انعلست العشرة مثل سابقاتها، هاي السالفة التعبانة. يابا ولك هاي بعدك ما كديت علي، جبت عمري أكيد وأخلي ببطنك هاي ليش كبرها على مود 10,000 أدخر لك إياها هيج، تنطيني إياها بالرضا لا أسوي قرار ادخار إجباري وصادر ال15 كلها منك. ماشي يابا ماشي، بسيطة، ال15 وراعيها فداء لقدميك. بس ما قلت لي بابا، صورة بيبي عجب مخليها اليوم هنا؟ اشو صار بيها الواقع؟ لا تقول راح تجينا. ولك هاي صورة أم الحنونة، انت ليش نقص مثل أمك؟ إي طبعا أخليها بالبيت، مو شغلة الواقع، هي تريد تجينا على مود العيد، بس هم وراها كم فلس فايدة. هاي مو الواقع يا غبي، هاي اسمها البحث عن المصلحة. والبحث عن المصلحة؟ هاي البحث عن المتاعب بابا. من تجي بيبي تدري بالحروب اللي راح تصير بالبيت لو ما تدري؟ بعدين اني راح تنشبني المر وراح تشلب لي اخذ بنت عمتك اخذ بنت عمك، ومن هسه لا تشكلي تريد تزوجني. الله اللي يستر من الايام الجاية، الله اللي يستر. غير يقعد المحلل السياسي عبد الباري عطوان. بابا دا تسكت، تكرمنا بسكوتك، مالك علاقة. بس قل لي، انت شغلك بالجراج شنو؟ بغرفة ذابينك بالشارع وتفتر ورا السيارات؟ ما افتهمت. لا يابا لا، شنو بالشارع؟ مكتب محترم، تقول مكتب محافظ. حتى صديقي علاوي ابو ضلع من اجى.